السلام عليكم. شو شباب، شو اخباركم؟ طبعا اليوم جايبلكم تحدي اصوات الاكل على طريقة زعبطة اليوتيوب، لكن اليوم راح استعيد صوت الفنان الشهير سنجوب، فراح اخذ صوته واحكي. يلا خليكم على الفيديو. خلينا نكتب اصوات الاكل، اضافة الاكل، اضافة الاكل، اكتب صحن أصوات فيديو اليوم، أصوات الأكل على طريقة زعبطة اليوتيوب. يلا خلينا نلقى لنا زعبط. طبعا هذا المقطع، يلا خلينا نبدي نضحك على أول زعبط. هو ما أدري موبايل سنك برجع مرة عاد يقول لي ليش. عليكم ورحمة الله وبركاته. سبحان الله. سعيد كان طبعا اليوم عندنا تحدي كاتو معاكم. دقيقة شو جمع الحركة؟ يا أخي شو أمك التزاماتي؟ يقوليش لا ناس نايمة تفوز تحترم صوتي، ينافى صوتك. والله يا الله. خلينا نكمل. باوجه باوجه المفتتات الوجه، إصبع حلقة مفتوح 180 درجة. لك ما تقولي دعوة، ما تستحي، ما تقول الناس تختنق من ريحة حلقي. استغفر الله. خلينا نكمل الزعبوط. ايش بيك؟ خلي سكت. بقى الحلق بعد مفتوح 180 درجة. دقيقة رجع السرعة. طبعا اليوم عندنا تحدي أصوات. أصوات؟ أصوات لو أنا مشتبه. هاي 10 ثواني. طبعا اليوم عندنا تحدي أصوات. اي والله أصوات. تدومك مطوط. أصوات من تريد الصوت؟ تحدي تحدي أصوات الأكل. كثيرا طلبتوني في التعليقات. طلبتوني بالكبريت. أول مرة بالعالم أنا أسمع شيء اسمه كبريت. يا أخي اسمه كومنت أو تعليقات. إيش في أمك؟ شباب دقيقة أرجع لكم وأنت راح. يا أخي إيش في أمك؟ رديت على كل الموبايل وأوريكم. باش مسمي قناته سعيد قيمز فقط، يعني بس هو اسمه سعيد قيمز. أقول ولا مرة واحد لقيت اسمه سعيد قيمز. صدق حضران ولا مرة شايف قناة اسمها سعيد قيمز. هاي استوني أشوفها. أقول يلا نكمل. والله ما أشرح لك. راح أسوي هذا. طبعا جايب دقيقة طبعا ما نقول شيء. أختي جات والحين راح أصور تحدي الأكل. يا أخي أقسم بالله الحين راح ننزل تحدي، أقسم بالله. ما شايفك انت؟ ما شايفك، ما شايف تحدي. يا اخي شوف امك ما تاكل لبن وتمر يا حبيبي. تمر ما شايف. تمر شنو؟ اكل ما شايف. استغفر الله. خلينا نكمل على هذا الزيتون. هي راح تجيب الاكلات طبعا الغمزه مالته. حلوه والله. 2018 مرندا. مرندا لو انا مشتبه. مرندا دقيقة. مرندا طبعا أول شيء هو رنديات. مرندا أنا أعرف اسمها ميراندا، يعني مو مرندا. خطب بالي. ما شايف؟
يبدو أنك لا ترى الأكل فقط عندما تصور مقاطع الفيديو على اليوتيوب. وجايب مويه عشان لو عطشت ولا شيء، وراح أجيب المايك وأرجع. والحين طبعا جايب لكم المايك. طبعا هذا مايك له هيدفونات بلا زحمة، مايك له هيدفونات، له سماعة أذن. السؤال مايك ولا سماعة أذن ولا أنا مشتبه؟ نشوف هذا. طبعا وربي أحسن مايك شفت في حياتي. طبعا هذا غير جدول جديد، أحسن مايك شافه بحياته. الله يرحم الفيديو اللي يقول أحسن أفضل حاسبة بالعالم. نعم يا شباب، هذا هو أفضل أحسن حاسبة بالعالم. هنشوف. شباب سلام، أنتم ما تعرفون صديقكم نور الدين، بس صفحة جديدة راح أقول لكم على هاي الحاسبة اللي يستخدموها دائما باليوتيوب، أفضل أحسن حاسبة بالعالم اللي يتناسب عليه. هاي أفضل أحسن حاسبة بالعالم، وذاك الولد عنده أفضل أحسن مايك بالعالم ما شاء الله. ورجعنا للفيديو أفضل أحسن مايك بالعالم. خلينا نشوف. هذا غير اشتريت واحد جديد. المهم طبعا هذه هي المويه، وهذه هي العادة والحمضيات، وهنا البوست. طبعا راح أفك الأشياء وأرجع لكم. أوكي يا سلام. طبعا نسيت. معقولة أنت جاي تستخدم كاميرا؟ يا شباب ما معقولة، يعني ترى بالموبايل إذا أنت جاي تسجل فيديو ما يصير إذا تصور يعني تطفي وتوج، راح يروح التصوير. ما معقولة هذا الطفل عنده كاميرا. بغيت بس علي أنا ما حطيت كاميرا. حمطي شنو بغيت بس علي أنا ما عندي كاميرا؟ والله العظيم من حرام. صار 9 دقايق. يلا نكمل بسرعة. في خبز حسنا، خبز لا توجد أي مشكلة. طبعا يا عيال هنا هذا هو البروست. الله. يلا بسم الله خلينا نشوف شو راح ياكل الزعتر في اليوتيوب. هو أحسن مايك بالعالم شي يطلع أصوات. خلى راويك أحسن مايك بالعالم شي يطلع من أصوات. جايب لي هاي الفونات. راويك أحسن مايك بالعالم شي يطلع. هذا أفضل أحسن مايك بالعالم. سمع. هذا مو أفضل أحسن مايك بالعالم. جايب لي هذاك. خلينا نرجع نسمع صوته. خلينا نسمع صوت المايك مالته. الله، هذا صوت مايك يا عمي. إذا طلع هذا المايك مالتك بربع دينار، لا مو بربع، إذا طلع هذا المايك مالتك ب1000 دينار اشتري تلقين هنا هيدفوناتهم من 500 دينار. ويا شباب وصلنا هذا المقطع، لايك واشتراك بالقناة، وإذا تردون استمر على هذا الصوت مال سنجوب ضغطوا لايك. خلونا نوصل 5 لايك. مع السلامة، باي باي.